دونك نبداو لا بارتي الثانيه اللي هي السيمبل باست والباست كونتينيوس. بريزنت سيمبل كنبغيو نفهم والبريزنت كونتينيوس حتى هو مفهوم. دونك ندوزو سيمبل باست. كيف هنا عندنا simple past is an action happened in the past and done. واحد لاكسيون اللي وقعت في الماضي وسالات ما بقى لها حتى شي وجود. وكتلقاو واحد كلمه المفاتيح كتبين لكم بان هذا الحدث وقع في الماضي وسال، اللي هما yesterday last week last year anytime. فاش كتلقاو last يعني شي حاجه فاتت، last week last year last month etc. There are two types of verbs, regular and irregular verbs. سمعوني مزيان على هاد regular and irregular verbs. regular هما دوك لي verb فاش كنشونجيوهم للسيمبل باست ولا كنشونجيوهم الباست بارتيسيبل. شنو هو سيمبل باست؟ هو الماضي البسيط، كيكونوا الفيرب في الانفينيتيف كيكون عادي. ولا بغينا نردوه سيمبل باست وكان ريغولار، شنو هي ريغولار؟ يعني كيكون هو في الانفينيتيف وكنزيدو عليه او دي في سيمبل باست ولا كنزيدو عليه او دي في الباست بارتيسيبل. بحال دابا عندنا بلاي هي ريغولار، علاش؟ حيت في الباست في الماضي كنزيدو عليها او دي. هذه بالنسبه للريغولار فيربس. irregular verbs they automatically change into the past. كيتشونجاو فاش كنبدلوهم الباست، فاش كنشونجيو الباست كنغيروهم كيتبدلوا. بحال دو فيرب go كتولي went ماشي went. غادي تقولوا لي باش غنعرفوه واش ريغولار ولا irregular. الirregular verbs كتكون واحد لا ليست. الا كان عندكم الكتاب ديال جيت واي ولا كان عندكم تيكيت، المهم داك الكتاب ديال الباكالوريات ولا ديال بروميير اني باك، غادي تقلبوا الصفاحين الاخرين غتلقاو دو ليست. هادوك راه كيتحفظوا، ما يمكنش يتفهموا. هادوك كيتحفظوا حيت هادوك هما الريغولار فيربس. هادوك هما الirregular verbs هادوك هما الirregular verbs. والفيرب الاخرين يعني انت خاصك تحفظهم وتعقل عليهم. غتقول هاد الفيرب مثلا go went حيت كاين في لا ليست. دو فيرب بلاي لا ما كاينش في لا ليست اذا خاصنا نزيدو عليه او دي. تفهمنا؟ هنا خاصنا نعرفوا كيفاش نصرفوهم. دابا غير نتوما كتعرفوا الفيرب، ولكن كيفاش تصرفوه في الباست. دو فيرب go اللي هو irregular affirmative كنقولوا I went, you went, he went, she went, it went, we went, you went, they went. غادي تقولي لي هنا ما نزيدوش اس. لا، ما كتزادش اس، كتزاد غير في البريزنت سيمبل. البريزنت سيمبل بوحدو اللي كتزاد اس ولا او اس ولا اي اس. سيمبل باست كيبقى الفيرب يا اما كتزاد عليه او دي الا كان ريغولار، ولا كان irregular راه كيتبدل. تفهمنا؟ كيتبدل على حسب دوك لا ليست اللي كيتحفظوا. نيجاتيف كنقولوا I didn't go, you didn't go, he didn't go, she didn't go, it didn't go, we didn't go, you didn't go, they didn't go. هذا هو النيجاتيف. النفي I didn't go, I went yesterday I went to مراكش. البارح مشيت لمراكش. No, I didn't go to مراكش. No, ما مشيتش البارح. Yesterday I didn't go to مراكش. هذا النفي. الكويشن كيستيون الا بغيت انا نسول شي حد Did you go to مراكش yesterday? Did you go to مراكش yesterday? Did you go to صويرة yesterday? دونك هذه كيستيون كنقول did I go, did you go, did he go, did she go, did it go, did we go, did you go, did they go. كتشوفوا كيف كتشوفوا هنا الفيرب كيرجع للانفينيتيف حيت ديجا هاد الاوكسيليير did درناه في الباست. هاد did حتى هي irregular غتلقاوها في لا ليست، حتى هي irregular. كانت دو ولات did. علاش ولات did؟ حيت حنا كنهضروا على simple past. هنا كتلقاو didn't اللي هي النفي، ما مشيتش ما درتش. وهنا كتلقاو did هي باش كنبداو لا كيستيون.
كنديروها الا كانت الماضي. ندوزو الباست continuous. الباست continuous a long action happened in the past and it describes something was happening continuously. واحد الحدث طويل وقع في الماضي، واحد الحدث كيبقى مستمر في الماضي، ماشي في الحاضر، واحد الحدث كيبقى مستمر في الماضي. شنو هي القاعده ديالو؟ هو الفيرب تو بي اللي هو ام ولا از ولا ار زائد الفيرب زائد اي ان جي، يعني was ولا were، حيت الفيرب تو بي في الباست هو was ولا were زائد الفيرب زائد اي ان جي. انا غنعطيكم اكزامبل هنا. I was playing tennis for a long time. I was playing tennis for a long time. كنت كنلعب تنس لوقت طويل. كنت كنلعب تنس لوقت طويل في الباست، وهو واحد الاكسيون طويله، يعني هو كيف سمبل باست كنقولوا عليه ماضي بسيط، هذا كيقولوا عليه ماضي مستمر. ماضي مستمر. تفهمنا؟ هاد الاكزامبل الثاني اللي عطيتكم دخلت لكم فيه شنو؟ دخلت لكم فيه سمبل باست والباست كونتينيوس. يعني فين غيبان لكم الحدث كان طويل، لاكسيون اللي كتوقع طويله كنديروا فيها الباست كونتينيوس، ولاكسيون اللي كتكون غير قصيره كنديروا فيها سمبل باست. فهمنا؟ هنا عندنا she was taken، كيف قلنا القاعده ديال past continuous was ولا were plus الverb ing. she was taken shower when someone knocked at the door. كانت كدوش، حيت الدوش كياخذ منا وقت. كانت كدوش فاش شي واحد جا دق في الباب. دونك هذه اكسيون قصيره سمبل باست، وهذه اكسيون طويله في الباست كونتينيوس اللي هو الماضي المستمر. غتقولوا لي شنو هي هاد was ولا were؟ هاد was وير هي الفيرب تو بي. الفيرب تو بي الا صرفناه في الباست كنقولوا I was، you were، he was، she was، it was، you were، you were، we were، they were. كلير؟ كنتمنى يكون مفهوم عاوتاني هاد لابارتي.